البنات كي دايرين لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال لي كريب فرونسي كتجي فنه من يدين راجلي العزيز ان شاء الله يا ربي. واولا وقبل كل شيء بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد اشرف المرسلين. يلا غادي نبداو. علي اون كومونس. غادي نحتاجو 5 د البيضات، 6 د البيضات سمحوا لي. ولا فارين. Farine, vous mettez environ 400-500 grammes. 400 ولا 500 غرام ديال لا فارين ديال الطحين، وتقريبا لتر د الحليب، وخماره فاني الا عندكم جوج ممكن ديروا جوج ماشي مشكل، وخماره ديال الحلوى، ومعلقه ديال الزبده، وشويه د الملحه، Une pincée de une sel. pincée Et une cuillère, on va dire, à soupe. ومعلقه كبيره ديال الزيت. الله، نبداو على بركه الله. Alors, on va commencer avec le lait. نبداو نخلطوا الطحين مع الحليب شويه بشويه، تتجمع العجين، تجمع الخليط، كيجيو فنين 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 لي كريب. هادو مزيان الدراري الصغار والعائله والكوتي. لي كريب كل واحد الطريقه ديالو باش كيديروهم، كل واحد وباش كيبدا وباش كيوخر، ولكن الطريقه ديالو زوينه سهله. Vous mélangez bien. نخلطو مزيان وما يبقاوش دوك الحبيبات ديال الطحين. نخلطو مزيان مزيان الطحين مع الحليب بالخلاط. Surtout, vous mettez de la façon que je mets moi. لا فاصون بشويه بشويه، الحليب كنزيدو بشويه بشويه. Après, si vous incorporez les ingrédients différemment, on va dire que vous pouvez vous retrouver avec des grumeaux ou... Enfin, la pâte elle est pas assez homogène quoi, on va dire. Ouais. نخلطو مزيان مزيان حتى تحيدو دوك الحبيبات، يكونوا شويه الحبيبات. Là, maintenant vous venez incorporer vos œufs. ودابا غادي نزيدو البيض حدا بوحده، حدا بوحده البيض. Coquille qui est tombé dedans. Ça arrive. Ça arrive. كنتمنى تجربوهم البنات وتردوا عليا الخبار. ساهلين ساهلين البنات، ساهلين والله. هذا ما كيطلبش بزاف د الوقت، سريع الكوتي الوليدات ملي يخرجوا من المدرسه ولا الكوتي العائله. نخلطو مزيان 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 باش تجمعوا، يتجمع البيض مع الخليط ديال الحليب والطحين، الدقيق الابيض. المهم فيما دار شي غوسيت ولا دار شي حاجه الاكله ديالو راه غادي نشاركها معكم. والاكلات السريعه حتى هما اللي ما كياخذوش الوقت. ولا l'huile à la fin. Après. Ouais. Après, vous mettez votre sucre vanille. Ouais.
الا من الاحسن ديروا جوج البنات، من الاحسن ديروا جوج، راه احسن منها، غادي يكون عنده بزاف المذاق ديال الفاني حسن. Après, vous mettez une pincée de sel. Alors, Pincée de vous mettez sel. ça, une petite pincée de sel. Voilà. بناتي بغا يديرهم، قلت ليه غادي نصور لكم منهم البنات اللي بغاو Mettez l'équivalent, moi يديروا je لي mets كريب comme الطريقه ça. ديالو، علاش لا. Mettez l'équivalent à peu près d'une cuillère حنا à هنايا soupe. باش Voilà. نستافدوا من كويير معلقه، كويير عفوا soupe. معلقه ديال زيت نباتيه. Ouais, même s'il y a une cuillère et demie, c'est pas grave. ميم Ça va pas... ويلا فتوها معلقه ونص ماشي مشكل. Vous rajoutez votre beurre. معلقه الزبده Fondu. Vous avez fondu juste avant. مذوبه لا ميكروند. S'ils n'ont pas de micro-ondes, ben, qu'ils le font sur le gaz. واه الا ما عندوش Avec ميكروند casserole. لا الصرا غادي يديرها في الكاسرونه. Et après, vous mettez votre sachet de ومن بعد levure. كتزيدوا ساشي ديال لوفور ديال الخميره الكيماويه. Voilà. Bon. من Là, بعد ملي زدنا الزبده والخميره شيميك غادي نخلطو مزيان البنات. Voilà. ومن بعد غادي Maintenant, le tout est mélangé. Maintenant, vous recouvrez avec un torchon وغادي نغطيوه ونخليوه et vous يرتاح laissez environ une demi-heure, 1 heure comme ça. ماكسيموم ساعه ما حسن. الا لقيتو ساعه ما لقيتوش نص ساعه كافيه. Vous laissez à température ambiante. حراره المطبخ. ومن بعد ان شاء الله ملي نبداو كنطيبوهم غنرجعوا معكم. Et on vous fera voir le résultat après que c'est cuit. On leur montrera qu'une façon que tu fais les crêpes ملي يكون كيطيبوهم غنوريوكم الطريقه، ومن بعد ونوريوكم الحصيله النهائيه كيفاش كيجيو ان شاء الله. سلام البنات، المهم انا رجعت لكم لي كريب من بعد ما طيبهم راجلي العزيز. شوفوا غزالين تبارك الله، خفيف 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 خفيف. المهم جربوها البنات. المهم راه دابا كيطيب وقلت نصور لكم النتيجه. واعر تيجي فن خفيف ورطيب. غير جربوا هاد الوصفه هادي ورحموني عليها والله العظيم، زعما راه مزيانه هاد الوصفه، غير جربوها. المهم هادي هي النتيجه النهائيه. من بعد خلاص راه كديرهم تختين بالشوكولات ولا بالسكر سنيده ولا كونفيتور فرomage داكشي اللي بغيتو. Ou du sucre en tube là, tu sais, Ouais. le sucre sucré là. Franchement, tu mets dessus sur une crêpe comme ça, c'est vachement bon. Ouais franchement c'est trop bon. Du sucre en tube concentré. المهم هذه هي النتيجه النهائيه ديال لي كريب من بعد ما طيبوهم. بقى شويه ديال غادي يطيبها، ومن بعد غادي ندوزو نتسناو المغرب ان شاء الله، وغادي نفطروا ان شاء الله يا ربي. المهم كنتمنى لي كريب ديالنا الى الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش البنات بلي لايك وابوني في لاشين ديالنا باش تشجعونا باش نزيدوا لقدام ان شاء الله، وندير لكم مكثر د لي فيديو تشجعونا وتحمسونا، لانه بلا بكم حنا راه والو. وفي التشجيع ديالكم وابوني ولايك، وشكرا لكم. والمره القادمه ان شاء الله بوصفه جديده وبروتين جديد وبشي حاجه زوينه ان شاء الله، وشجعونا. هذه هي الاخرى اللي حيدها. وشكرا لكم البنات، وما تنساوش تشجعونا وتهلاو في راسكم. كنبغيكم بزاف كنحماق عليكم. بسلامه.